السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكل الأحباب المتابعين لقناة مصدق رسم في درس جديد وحلقة جديدة. تعلم رسم المناظر الطبيعية بالفرشاة وألوان الأكريليك. في البداية تلوين اللون الأزرق، ضفت عليه اللون الأخضر وعطيته اللون الأبيض. وصلت لهذه الدرجة ولاحظوا درجة اللون الأزرق قوية شيئا ما. غنبدا ندرج في اللون حتى نصف اللوحة. شوفوا الآن كيفاش ضفت الأخضر والأبيض باش خففت من الدرجة ديال اللون الأول. الفرشاة عريضة، مقياس اللوحة 50 على 25 سنتيمتر. لاحظوا التدرج اللوني كيفاش غنبدا به حتى نقسم اللوحة إلى قسمين. ضفت اللون الأبيض والأخضر مرة أخرى. كتبان درجة واحدة ديال اللون، ولكن إلا لاحظتوا شيئا ما راه هناك تدرج، وما غتبان هاد الدرجة حتى غتنشف الألوان كيف ما غتلاحظوا. من بعد غادي نحاول ندير البحيرة ديالي، ولاحظوا درجة اللون الآن غيرتها شيئا ما. ندير خط أفقي باش نحافظ على المستوى ديال البحر لتحت، نفس الدرجة ديال اللون، إلا أنني على الجهة اليمنى غادي نحاول نغمق اللون بإضافة ألوان أخرى. كيف ما غتشوفوا نمشي بنفس الطريقة بنفس الفرشاة بنفس اللون. هذا لون تيركواز خليط من الأخضر والأزرق والأبيض، وضفت ليه حتى البنفسجي الفوق. لاحظوا اللوحة الآن كأنها درجة واحدة ديال اللون. غنضيف الآن باش نبني سحب ورسم سحب الأسود والبنفسجي والأخضر والأزرق. ولاحظوا درجة اللون باش نبدا نرسم في سحب غتكون مالئة هاد السماء ديال هاد المنظر. سحب رائعة مظلمة شيئا ما، كأن الجو ليلي. الفرشاة لاحظوا الفرشاة وضربات الفرشاة، كنحاول دائما نعطي مساحات للون ونحرك الفرشاة نحو الموتيف ديال السحب. العملية ديال التوزيع ديال اللون دائما كتبغي حركة وشيء من العشوائية، الخربشه، باش ندير هذا الموتيف. ندمج بالاصبع ديالي ادماجه خفيفه باش نحافظ على الموتيف ديال السحب. ولاحظوا درجه اللون غامقه شيئا ما، الا ان التركيبه ديال الالوان الاولى راه في هذا اللون مع اضافه اللون الاسود. نحاول نداخل الالوان ونصنع موتيف هنا وهنا باش ندير سحب. كيف ما كتشوفوا تماما الفوق ملأت اللون، ملأة يعني باينه وواضحه. ضروري نخلي فراغات ديال اللون اللي كان في الاول كخلفيه باش نبني عليه سحب. من بعد غادي تشوفوا كيفاش غادي نوزع السحب في الزوايا اللي بقات خاويه. لاحظوا نفس الدرجه ديال اللون. غنضيف عليه الابيض وغنبدا نرسم في سحب. غندير واحد الاضاءه خارجه من نقطه التقاء هاد الالوان من الداخل دائما، ونبدا نوزع ونرسم سحب. غادا تغني لي الخلفيه ديال هاد اللون كأنها خارجة ما بين هاد السحب المظلمة. الإضاءة دائما كتخرج بهذه الطريقة، خصوصا في هاد الوقت من الليل كتكون انعكاسات ضوئية في هاد الشكل، وكتكون المساحة ديال السحب مالئة مقدمة الصورة. كنحاول نخرج هاد الإضاءة ونعطيها لون قوي مضيء كيف ما كتشوفوا. وهاد المساحات من السحب غادي نحاول نعطي فيها الإضاءة أكثر. لاحظوا كيفاش كنكرر العملية ديال توزيع اللون. شوفوا العملية ديال تداخل الألوان. كنخفف دائما باللون الأبيض نفس الدرجة ديال اللون التركواز اللي درتو في السماء. كنضيف عليه الأبيض كنخفو هنا وندخلو في الزوايا اللي خليتها فراغات ما بين اللون اللي درتو مظلم هنا. لاحظوا باش نخرج واحد الإضاءة ديال السحب غتكون كخلفية ديال هاد السحب. ولاحظوا طريقة التوزيع والملمس ديال الفرشاة كيفاش كنبدل طريقة الملمس. احيانا كنضغط على الفرشاة واحيانا لا. الان غندير تيركواز بنكهة الاخضر، يعني نفس الدرجة ديال اللون. غنضيف عليه الاخضر والابيض وندير واحد الانعكاس ضوئي هنا ديال القمر اللي غادي نرسمه من بعد. المهم نحاول ندمج اللون مزيان باش تبان تما واحد الاضاءة واشعاعة ضوئية ديال لون القمر اللي غيكون. نعطيه مساحة كيف ما كتشوفوا على شكل دوائر. ولاحظوا الان
الاثر ديالو راه بان. غادي نخفف لون تيركواز باش نبين المساحه ديال البحر، لاحظوا. وكندير داك الخط الافقي وندخل هاد الخطوط باش نبين حتى امواج ونبين بانها بحيره او بحر. لاحظوا الان اللون الابيض غادي نحدد فيه المساحه ديال البحر بنفس التركيبه ديال الالوان، الا ان هذا اللون خفيف شيئا ما حيت ضفت ليه اللون الابيض. ولاحظوا الاضاءه كيفاش كتبان مع فرشاه الانجولو والخطوط الافقيه. نحاول نميل الفرشاه جانبا. الان غندير لون اسود نحدد به المساحه اللي غيكون فيها الرمل. واللون الاسود دليل على ان راه فتره ليليه او الليل كيف ما كتشوفوا، لان هذه رمال شاطئ ديال البحر. اللون غنديرو كظل يعني فراش، ثم من بعد غتجي الالوان اخرى اللي غتعطي الاضاءه والانعكاس الضوئي. شوفوا الابعاد اللي كنحدد هنا باللون الاسود. اللون الاسود ضفت ليه اللون بنفسجي، اللون اخضر خفيف. غنبدا نخطط الان في الجزيره ديالي. المنظر ديال الجزيره كاين واحد الكوخ او بيت كيكون فوق تله من الصخور والرمال. تخطيط بفرشاة ليسانتيرو باللون الاسود لان هاد الالوان غامقه شيئا ما، لذلك اقتضى مني الحال باش ندير لون اسود ويبانوا الخطوط ديالو. لاحظوا الصخور اللي كنرسم هنا، ولاحظوا المساحه ديال الابعاد ديال هاد المنظر وهاد الجزيره اللي غتكون مزينه. هاد المنظر الطبيعي صخور لتحت واحجار، الفوق غيكون كوخ واشجار. لاحظوا العمليه ديال التخطيط، كندير خطوط افقيه وتداخلات ديال الصخور. ولاحظوا الان كيفاش اوجد المنظر. على الخلفيه غندير جبل صغير غيكون على خلفيه هذا المنظر، وغادي نلونو باللون بنفسجي واسود وابيض بفرشاه الانجولو. لاحظوا في الطرف ديال اللوحه راه باين في الخلفيه رسم القمر باللون ابيض بدائره. غنرسم دائره ولاحظوا المستوى اللي فيه هاد القمر والزاويه اللي رسمته فيها في المنظر، يعني قريب من خط الافق. ثم نوزع اللون الاسود على هاد المنظر ديال الجزيره. غادي نملا كل هاد الخطوط من الداخل باللون الاسود باش ندير لون ظل. هاد اللون الاسود ضفت ليه اللون بنفسجي، وكتشوفوا كيفاش كيبان اللون قوي لانه لون عمق. ما غاديش نوع الالوان هنا، غندير تركيبه واحده ديال اللون باش نصنع منها كل شيء. وإلا لاحظتوا اللون راه درجه واحده بدون تنوع كما قلت. نوزع اللون ديالي بفرشاة الانجولو ونحاول نمحي حتى الخطوط اللي درت، خطوط كتبقى وهميه فقط باش نبقى نتصور ورسم على التصورات اللي بنيت في الاول، لان التخطيط كيعطيني فكره على المنظر فقط. اما هاد التلوين راه كيمحي لي الخطوط. طبيعه الحال كنبقى دائما داير التصور ديال التخطيط ديالي في المنظر وكنبني عليه الفكره وكنبدا نوزع في الاضاءه. لاحظوا الابعاد ولاحظوا اللون ولاحظوا التشكيله ديال توزيع لون الظل في هذا المنظر. غنمشي للسقف القرميد كذلك نوزع فيه هذا اللون ونخلي خطوط نحدد بها المساحه اللي فيها القرميد، وكذلك الواجهه ديال الكوخ وديال البيت بنفس اللون. ولاحظوا كيفاش خليت فراغ ديال شكل القرميد. ثم غنبدا نظلل البحر بنفس اللون اللي هو التيركواز، خليط من الاخضر والازرق والبنفسجي والاسود والابيض. اعطاها الدرجه نعطي مساحه لتحت تحت الجزيره مباشره باش ندير اولا تهيئه ديال الظل غيكون من بعد. غنهيئ هاد المساحه للظل اللي غيجي من بعد. نغير درجه اللون ديال البحر وفي نفس الوقت راه كنوحي بانه غيكون ظل تما وانعكاس لهاد الجزيره في المياه. نوزع نفس اللون في الخلفيه ديال المنظر في المساحه اللي فيها البحر امام الجزيره. ثم نعطي اللون الابيض للسحب باش تبان الاضاءه. لاحظوا كيفاش بانت السحب مخرجه الاضاءه ديالها من وراء السحب الاخرى.
وتبان الخلفيه ديال هاد السحب رائعه كيف ما كتشوف. غادي نخطط زورق وقارب غيكون بجانب الشاطئ، غيزين هاد المنظر كذلك. لاحظوا العمليه اللي خططت بها. ثم نبدا في رسم الاشجار بنفس اللون، غنضيف لها اللون اخضر. التركيبه ديال الاسود غنضيف لها اللون اخضر. هاد التركيبه اللي حاولت نوزع في الصخور والجزيره والكوخ، درت فيها لون اسود وقليل من البنفسجي. هنا في هاد الاشجار غندير لون اسود واخضر. ولاحظوا بمجرد ما غينشف اللون غيبان الفرق ما بين الالوان. هاد الاكريليك اللي كتكون مجهزه في البيت عندها خصوصيات رائعه، ما كتبان حتى كتنشف، وعندها واحد القوه رائعه بخلاف الاكريليك اللي جاهزه. ولاحظوا اللون الاخضر كيفاش بان على الجهه اليسرى، بان لانني قويت اللون الاخضر. على العموم راه كيبان لون مظلم فيه اللون الاخضر. ثم ندير جذوع انطلاقا من الصخور اللي في الخلفيه ديال الكوخ والبيت. غنبدا نطلع في جذوع للاشجار باش تبان جذوع غليظه شيئا ما. من بعد غادي نحاول ندير جذوع اخرى متشابكه وكثيره. من بعد ما ندير الاضاءه ونوزع بعض الرتوشات غادي ندير هاد الجذوع الرقيقه. كذلك بالنسبه للشجره اللي بجانب الكوخ على الجهه اليسرى، وكذلك القارب حتى هو غنوزع عليه الظل. غندير هنا لون بنفسجي وازرق واسود لتحت في القاع ديال هاد القارب، والوسط ديال القارب غادي ندير لون اسود. ولاحظوا كيفاش غيبان الفرق ما بين الالوان مجرد ما اللون. الان غنجيب اللون الاصفر اوكر مع الابيض ونبدا نوزع في الاضاءه في الاحجار والصخور اللي تحت. ولاحظوا عمليه التوزيع. نحاول نحدد كل صخره وكل حجره وندير لها اضاءه على الجهه اليسرى، لان القاعده هنا في المنظر كتوحي بان الاضاءه راه جايه على الجهه اليسرى. وانتبهوا لطريقه توزيع الاضاءه هنا بفرشاه الانجولو. كنحاول دائما براس الفرشاه نجر الموتيف ونحاول نبني هاد الخطوط اللي غتعطيني الاضاءه. حاولوا تنتبهوا مره اخرى لحركه الفرشاه وطريقه توزيع هاد اللون راه ضفت ليه اللون الاحمر مع الاصفر اوكر والابيض. غادي نحاول نوزع صخور الفوق واحد التله كذلك اللي غتبان. شوفوا العمليه ديال التوزيع الان. لتحت نحدد صخور واحجار صغيره، الفوق نطلع بنفس الطريقه. غنغير الان اللون، غندير البنفسجي والرمادي على الجهه اليمنى لان هذه الجهه كلها غتكون مظلمه، لذلك غنغير اللون. ثم نكمل ما تبقى من ضربات الاضاءه للصخور بفرشاه الانجولو. وحاولوا دائما كيف ما قلت انتبهوا لحركه الفرشاه وطريقه توزيع الاضاءه. ندير واحد البساط وتله ثم نبدل اللون، ندير الرمادي والبنفسجي ونداخل الالوان بضربات خفيفه بفرشاه الانجولو. نضيف الابيض الان باش نبدا نعطي في اضاءه ولسعات ضوئيه في هذه الجوانب. ولاحظوا حركه الفرشاه دائما، حاولوا تنتبهوا لحركه الفرشاه. اللون الابيض غنديرو من حيث بدات في الاول باش نعطي اضاءه وتبان، وحتى التنوع اللوني كيجي زوين وكيجي رائع في هاد المناظر. يعني هاد الاضاءه ما خصهاش تكون لون واحد، لذلك كنضيف لها تخفيفات لونيه كالابيض والاصفر واحيانا حتى الرمادي كيدخل في التركيبه. غادي نوزع لون اخضر فوق الصخور. انتهت عمليه توزيع الاضاءه بالنسبه للاحجار والصخور. غنوزع لون اخضر نديرو كفراش لانه ما غيكونش هو الاخير. لاحظوا غيجي فوق لون اخر. هذه مجرد
كيف ما كيقولوا تفريشه ديال اللون فقط. غادي نوزع هذا اللون هنا، ثم بعد لا ساعات ديال نفس اللون نضيف ليه الاسود باش يبان على الجهه اليمنى مظلم. الان غنخفف اللون الاخضر باضافه الاصفر، وندير الاضاءه بفرشه الانجلو. لاحظوا توزيع الاضاءه باش نبين الحشائش تما والمروج في هذه المساحه. لاحظوا عمليه التوزيع، نخلي دائما المساحه ديال اللون الظل باينه بالداخل، وهاد الضربات تكون فارقه للون باش تحدد ليا حتى العمق ديال الحشائش يبانوا واقعيين وعندهم عمق في المنظر. غادي نوزع اللون تيركواز الفوق باش نبين انعكاس ديال هاد الاوراق والاشجار والحشائش اللي غتكون تما. كيف ما قلت ما يبانش لون واحد، لان المنظر الطبيعي كما قلت سابقا بان اي زاويه منه فيها الانعكاس الضوئي، وانعكاسات ضوئيه هي اللي كتعطينا التنوع اللوني في كل زاويه من الزوايا ديال المنظر. شوفوا الجهه اليمنى درت هاد اللون تيركواز حشائش لان هاد الزاويه منعكس عليها اللون، بالتالي عطاتني هاد الدرجه ديال اللون. الاخضر بنفس الدرجه غنديرو في الاشجار الفوق اضاءه، نحاول نضرب ضربات من الفوق ونخلي واحد المساحه ديال اللون الظل. كما قلت بطبيعه الحال راني ضفت اللون الابيض على هذا الاخضر باش يبان الدرجه مختلفه على اللون لتحت. ولاحظوا الزاويه اللي كندوز فيها لون الاضاءه من الفوق. الان بدلت اللون درت تيركواز، لاحظوا باش تبان هذه الجهه بانعكاس ضوئي اخر، لذلك درت هذا اللون. وحاولوا تلاحظوا التنوع دائما، لاحظوا هذه الملاحظه باش تعرفوا طريقه العمل والاسرار ديال التقنيات. نخفف الان اللون باضافه الابيض، لون اخضر غنخففه بالابيض باش نديرو من الفوق ويبان تدرج لوني في الاشجار، تبان اضاءه رائعه. كيف ما كتشوفوا دائما هاد الدرجه ديال اللون تناسب الالوان اللي في المنظر وحتى الفتره اللي كاينه في المنظر الطبيعي ديالي. غنحاول نوزع ما تبقى من هذا اللون في الاشجار، ونبدا الان في اضاءه هذا الكوخ او هذا المنزل. اللون اصفر اوكر مع الابيض غنوزعو على الواجهه ديال هذا المنزل باش نبين اضاءه في واجهه المنزل. لاحظوا بفرشاه الانجلو وبخطوط غنديرها افقيه وعموديه. ولاحظوا طريقه ديال تسطيح الفرشاه، ما كنلونش مباشره، كندير طريقه ديال التسطيح، كنسطح الفرشاه باش تعطيني الموتيف. لاحظوا الموتيف تلوين سهل، ثم نخفف اللون وندير اضافات اخرى لهذا اللون باش نبين انعكاسات ضوئيه. ندير خطوط من الجوانب ديال البيت باش نبين اضاءه باللون الابيض دائما. ثم غنجيب اللون القرمزي وغنبدا نوزعو في القرميد في السقف ديال هذا البيت، وغادي يعطي اضافه لهذا المنظر. لاحظوا اللون كيفاش دخل رائع جدا باش يبان القرميد في هذا الشكل وفي هذا الجمال. نحدد المعالم ديال هذا القرميد بهذا اللون، ندير مجرد لمسات ولا ساعات ضوئيه. نخفف اللون باضافه الابيض باش ندير تدرج وتبان الاضاءه من الفوق دائما بنفس الفرشاه. نوزعها كيف ما كتشوفوا على دائما على المساحه اللي درت فيها اللون. كل مساحه درت فيها اللون غنضيف لها نفس اللون. اضافه اخرى للون هنا بالابيض والاصفر والقرمزي، 3 درجات كافيه في اظهار وتبيان هذه الاضاءه على القرميد ديال هذه البيوت او هذا البيت. ثم غنحدد اللون من الجوانب باش نحدد المساحه ديال القرميد لهذا الكوخ. نعاود نكرر نفس العمليه ونحدد الخطوط، يعني الرابط ما بين الخطوط ديال هذا الكوخ. غندوزع اللون الاصفر باش ندير نوافذ. لاحظوا بجره واحده بفرشه الانجلو كنحدد الشكل والمساحه ديال النوافذ، ونوزع اللون التركواز على الجهه اللي بقات كلها مظلمه
باش نعطي انعكاس ضوئي هنا. لاحظوا هاد اللمسات اللي غندير بفرشاة الانجلو كيفاش غتعطي الانعكاس الضوئي في هاد المساحة، غيبان رائع. نبدا ندخل في ظل في الجوانب ديال البيت باللون الازرق والبنفسجي والاخضر والاسود والابيض بطبيعة الحال. كنحدد الظلال من الجوانب. شوفوا المساحة اللي كنوزع فيها اللون، خففته هنا بإضافة البنفسجي والأبيض، ولاحظوا كيفاش غنبدا ننوع في الألوان. ثم ضفت اللون الأخضر والأصفر في هذه المساحات، وضربت بفرشاة مسطحة باش ندير بعض التحديدات وبعض الموتيف. غندير لون أسود باش أرسم نوافذ. شوفوا الجرة ديال الفرشاة، مجرد جرة كتعطيني نوافذ وأبواب. وضروري بعد الانتهاء من هاد التفاصيل غادي ندير رتوشات خفيفة باش نعطي إضاءة ولمسات. لاحظوا الآن نحدد الجوانب باللون الأسود باش نعطي تحديد ديال الظل، المساحة ديال الظل بالضبط. ثم ندير مدخنة بدون من نعطيها إضاءة هنا، وهي في الأصل خاصها إضاءة. نعاود نوزع اللون التركواز في الجوانب ديال الانعكاس الضوئي اللي في الجهة اليمنى بتخفيف هذا اللون. ندخل لون أبيض في النوافذ، ونوزع اللون الأبيض كذلك في الواجهة ديال البيت، واللون تيركواز في الجوانب. لاحظوا المهم ندير تنوع لوني باش نبين انعكاسات وتبان يعني التشكيلة ديال المنظر كلها متناسقة. بعد الحشائش وبعد الجذوع بفرشاة المروحة. ولاحظوا عملية ضرب هاد الموتيف وهاد التحديدات كيفاش كتبين المنظر بفرشاة المروحة. على الجوانب كذلك ندير حشائش وجذوع غتكون مالئة هاد المساحة بالغناء الطبيعي اللي كتشوفوا. نعطي إضاءة باللون أصفر وأخضر، ثم نغني الأشجار ديالي بجذوع رقيقة. غنجيب فرشاة لسان الطير ونحاول نوزع جذوع رقيقة كيف ما كتشوفوا، نحاول نغني بها هاد الجذوع وتبان مترابطة وعندها واحد الشكل جميل كيف ما كتشوفوا. الجذوع اللي كيعطيو الشكل الحقيقي ديال هاد الأشجار. لاحظوا بفرشاة لسان الطير، لأنني في الأول ما درتش جذوع رقيقة، لذلك غادي ننهي وغادي نختم بهاد الجذوع لهاد الأشجار. ولاحظوا ملي غادي نضيف هاد الجذوع كيفاش غتبان التشكيلة ديال الأشجار رائعة وبينة واضحة ولها شكل طبيعي ورائع كيف ما كتشوفوا. نحاول نغني دائما المساحة ديال الجذوع في الأشجار. لاحظوا بالنسبة للإضافات دائما مهمة في مثل هذه المناظر الطبيعية، إضافة كتعطي لمسة جديدة وكتعطي اتجاه آخر للمنظر. شوفوا هذه الجذوع الآن كيفاش بينوا التشكيلة ديال هذه الجزيرة اللي في هذا المنظر الطبيعي، بانت غنية ورائعة. نضرب بعض الحشائش باللون تيركواز كإضاءة في جوانب هذا البيت، ثم ندخل لون تيركواز فيما تبقى من الحشائش، وندير بعض الجذوع الرقيقة بلون تيركواز مرة أخرى وأبيض. لاحظوا كيفاش غيغني المساحة ديال الحشائش في هذه الجزيرة. ولاحظوا فرشاة لسان الطير طريقة العمل ديالها. الآن غادي نبدأ ندير في انعكاس ديال الظل لتحت في الجزيرة في المياه مباشرة في البحر باللون الأسود والأخضر والبنفسجي. ولاحظوا التوزيع ديال الظل والأبعاد اللي غادي ياخذ لتحت. مجرد ما نبدأ نوزع خاصني نحافظ على المساحة ديال الجزيرة الفوق تكون متقابلة ومتوازية مع هاد البحر لتحت كيف ما كتشوفوا. نحاول نعكس حتى الأشجار والبيت بطريقة ذكية وإبداعية، بحيث هاد المساحة اللي عندي في الانعكاس ديال هاد الجزيرة في البحر ما غاداش تبان. لذلك غنحاول دائما نختصر في المساحة ديال الانعكاس باش نبين حتى البحيرة صغيرة. لذلك ما عطيتش مساحة للظل في هاد البحيرة. نحاول ندير خطوط زيكزاك من الجوانب باش نبين حركة المياه
في الانعكاس الضوئي لتحت، ونغمق اللون، نضيف ليه يعني الاسود باش نبينو قوي ويبان هذا الانعكاس باين في المياه. ولاحظوا هذه الحركه ديال الانعكاس كيفاش بينت المنظر، ترجماته تماما. لذلك اي حركه واي لمسه اضافيه في المنظر كتعطي اضافه رائعه. كما قلت كما اقول دائما، نخرج بخطوط زيكزاك من الجوانب باش نبين حركه المياه كما قلت مره اخرى، ونعاود نكرر اللون باش ناكدو ونبينو نقويه في المنظر ديالي. الان غادي نبدا ندير في خطوط ديال الانعكاس الضوئي، غندير نفس اللون اللي في البحيره يعني تيركواز. ولاحظوا اللون كيفاش داير، غندير خطوط متوازيه وكبيره وكثيره، وندير لون اخضر غيعطيني الانعكاس ديال الاشجار والحشائش والمروج اللي كاينه في الجزيره. شوفوا طريقه الضربات ديال فرشه الانجلو وفين اللي كنوزع في المساحات. نخلي ضروري نخلي مساحه ديال الظل كتبان هنا لساعات فقط ديال اللون الاخضر، درجه اللون الاخضر اللي ضفت لها تيركواز والاخضر والاسود والابيض والازرق كيف ما كتشوفوا. ثم ننهي باللون الابيض. لاحظوا اللون الابيض الان غنبدا ننهي به الجوانب، كندير خطوط افقيه متوازيه كيف ما شفتوا. اللون الابيض غيختم ليا الانعكاس الضوئي في هذا المنظر، وغيعطي لمسه اضافيه اخرى لهذا المنظر. دائما الخطوط كتمشي متوازيه كيف ما شفتوا، ونوزعها في المساحه كامله اللي درت فيها الانعكاس باش تبان هاد اللسعات وهاد الاضاءات متناسقه مع الالوان. لاحظوا الخطوط الجميله الرائعه المتوازيه اللي كتعطيني الانعكاس الضوئي وكتبين حركه المياه. لاحظوا هاد الاضافه اللي غنبين بها امواج من الجوانب، سطحت فرشه الانجلو باش تعطيني هاد الموتيف. وندير حركه، لاحظوا كيفاش كندير حركه ديال المياه غتبين امواج خفيفه جايه من سابع على الشاطئ. لاحظوا نعاود العمليه ونغني الان هذا اللون الاسود اللي في الشاطئ باللون رمادي وبنفسجي. لاحظوا الرمادي والبنفسجي كيفاش غيعطيني في هذه اللمسه الاخيره، غيبين لي رمال منعكس عليها الوان الليل. ثم نضيف اللون تيركواز من الفوق باش نعطي انعكاس البحيره على الرمال. نضيف ايضا لون تيركواز بنكهه الاخضر في المياه لداخل باش نبين بعض الظلال والانعكاسات الضوئيه. نمشي للخلفيه ديال الجزيره وندير كذلك لون الظل بالتيركواز باش نبين يعني تنوع لوني في البحر والانعكاس الضوئي في المياه اللي في الخلفيه. ونعطي اضاءه للقارب باللون الاصفر والابيض. لاحظوا نبين الاخشاب اللي كتكون فيه الوسط والاضاءه ديالو، ونحدد لي المعالم ديال الاضاءه بفرشه الانجلو. لاحظوا ثم ندير ظل باللون الاسود والبنفسجي والازرق. لاحظوا كيفاش غنوزعوا باش يبان، ونعاود ناكد اللون البنفسجي من الجوانب. وبهكذا تقريبا كنكون ختمت هاد الضربات الجميله في هذا المنظر وهذا الدرس الجميل. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من التقنيات وخديتوا معلومات جديده في هذا الدرس، وكذلك عجبكم المنظر الطبيعي. لحد الان راني جهزت على المنظر روتوشات باش ننهي بها. ما تنسوش دائما احبابي الاشتراك في القناه، ضغط على زر لايك، بارطاج بين احبابكم واصدقائكم لتشجيع قناه مصدق، فانها تحتاج الى دعمكم دائما. كنشكر دائما احبابي المتواصلين معي، يعني الدائم المشاهده والبارطاج. السلام عليكم ورحمه الله.